لها مقلة لو أنها نظرت بها إلى رهيب قد صام لله وابتهل. ألا رب يوم قد لهوت بذلها إذا ما أبوها ليلة غبى أو غفل. فقالت لأتراب لها قد رميته فكيف به إن مات أو كيف يحتبل. أيخفى لنا إن كان في الليل دفنه فقلنا وهل يخفى الهلال إذا أفل. قتلت الفتى الكندي والشعر الذي تدانت له الأشعار طرا فيا لعل. لما تقتلي المشهور والفارس الذي يفلق هامات